هذه الهدية بسيطة ولكن كبيرة في معانيها. أجدادنا هنا تربينا، وهنا ازددنا، وهنا كبرنا، وهنا تعلمنا، حتى وصلنا. هذه ماشي هدية بسيطة، هذه هدية مهمة كبيرة وعندها معاني غزيرة. هاد الخيمة اللي هديتيو ليا، اللي كانوا فيها الآباء ديالكم والأجداد ديالكم، هي اللي كونت الرجال اللي باقيين كيدافعوا على المغرب إلى الآن. ماشي كيدافعوا على المغرب غير بالكلام بحالنا حنايا، كيموتوا على المغرب، كيموتوا بالحدود وكيموتوا في كل مكان. وطبعا هي اللي خرجت لنا واحد العدد ديال المقاومين شجعان. هاد الهدية هذه دليل على انكم، انا ماشي امازيغي، انا فاسي، ولكن كتعتبروني منكم وانا فرحان نكون منكم، وما كنميزش، ما كنفرقش بين اللي عربي ولا امازيغي ولا فاسي ولا ريفي ولا، كلنا خوت الحمد لله. جمعنا لا اله الا الله محمد رسول الله والقران الكريم والملك ديالنا. غنبقاو ان شاء الله الرحمن الرحيم ذات واحده. الخصوم اللي كيحاولوا يفسدوا بين المغاربه، ربي غادي يهنينا منهم ان شاء الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم.